عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا مزيانين. جمعة مباركة بيضاء ونهاية أسبوع موفقة. دوزو الويكاند ديالكم كيف ما بغيتو. بالنسبة لا فيديو اللي عندنا اليوم، عندنا فيه بيجامات غادي تشوفوهم معنا. بيجامات باقيين نقيين جداد، عندنا فيهم شكال كاينين بكم وكاينين نصكم وكاينين بحال هكا صاموش ما عندهمش الكمام. كيف ما غتشوفوا شفتوهم في الفيديو ديال لا فيديو، درت لكم فيهم مقتطفات. غادي تشوفوا معنا دابا. اول وحده غادي نبداو بها كيف ما كتشوفوا هنايا. كاينه هادي ها هي، راه واصله حتى لعند الركبه. الزواقه ديالها نتوما شفتوا كيفاش دايره. هادي ديال الكروطو. كاينه هادي، كاينه هادي حتى هي. هادي نصكم. هاد التوب ديالهم مبرد بزاف بزاف، حتى هي واصله عند الركبه. فيها البيض والموف، يعني فايته من الركبه. زوينه التوب ديالها، زوين بزاف. كاينه هذه حتى هي، نتوما شوفوا الزواقه ديالها زوينه، التوب ديالها زوين. نتوما حتى هي ما عندهاش الكمام. هذه قصيره شويه، هذه فوق الركبه نتوما شفتوا. حتى هي ديال الكوطون زوينه، اللور ديالها ابيض ومن هنا مزوقه. بالنسبه لهاد البيجامات كلهم طايل ام. كاينه طايل ام وكاينه الال وكاين لارج. هانتوما هي حتى هي واسعين وباردين بزاف. هانتوما كاينه هادي قصيره شويه حتى هي فوق الركبه. كاينه هادي، هاد البيجامات كلهم بيجامات صيفيين ومبردين باردين وواسعين بزاف. هانتوما هما هادي فوق الركبه، هادي نشوف كي كتبان لكم اللوين ديالها. صراحه اللوينات صيفيين وباردين وتيتو بارد ورطب بزاف بزاف واسعين. يعني الواحد ملي كيبغي في الصيف كيبغي يلبس شي حاجه اللي كيتبرد فيها، ما تبقاش مثلا تخنقو ولا هذا. كاين هادو هانتوما، كاين حتى اكس ال. نتوما شفتوا باقيين نقيين هاد البيجامات. نحلوهم. هادي عندها الكميمات ديالها. هادي كميماتها نتوما شفتوا كي دايرين، كميمات واسعين. هادي واسعه دايره بحال ستيل دوك الدرايات اللي كيكونوا حتى لهنا يديهم وكيجيو كيتجناو. هانتوما شفتوا يديها فيهم هاد الباندا من هنا بالصديفات. هادي حتى هي، هادي نيشان مع الركبه ديريكت. هانتوما وعريضه، شفتوا عريضه بزاف. كاينه هادي حتى هي، هادي الطاي ديالها ال حتى هي عندها الكميمات. هي غير هادي لافونتاج ديالها بعدا هي حتى هي هادي نتوما شفتوها حدا حد الركبه. بالنسبه لهادي فيها هذا باش كنجمعوها مثلا كنلبسوها، ولا بغيت مثلا تجمعيها ديري لها بحال هكا فهي كتجمع. يعني ملي كتلبسيها كتجمعيها.
زوينه مبرده بزاف. هذه الطاي ديالها الان 44 46. كتلبسها الام وكتلبسها ال. كاينه هذه حتى هي، شفتوها هي فيها الزواقه ديالها في التحت في بلو سيال. حتى هي فوق الركبه. لا هذه نيشان مع الركبه ديالنا. هذه الطاي ديالها الام، تلبسها الام وكتلبسها الاس بجوج. الكميمات ديالها قصار، شفتوا. كاينه هذه حتى هي. بالنسبه لهذه فهي راه مطروزه من هنا، هانتوما كتشوفوا هذه فيها طريزات، فيها طريزه هنا وفيها طريزات هنايا بالصديفات ديالها بكلشي. هذه الطاي ديالها الاكس ال، ال و اكس ال، عندها نصكم واسعه هانتوما. هذه فايته لنا الركبه ديالنا، معرفتش تبان لكم مي هانتوما شفتوا فايته الركبه. زوينه لا كولور ديالها زوين، وتا اللوين ديالها زوين مبرد. كاينه هذه حتى هي، هذه غزال اللوين ديالها الصراحه. كيعجبني هذا اللوين في البيجامات حيت كيكونوا مبردين. وتا الثوب ديالها فهو الثوب عرفتي رطب بزاف، رطب وبارد. هانتوما نحلها لكم تشوفوها. هذه ال، الطاي ديالها ال، حتى هي فايته لنا الركبه. عندها الكمام هانتوما زوينه. هذه باقا جديده حتى هي. هذه كتلبسها ال والام اللي كيلبسوا هادو. كاينه هاد لا شوميز، حيد لكم انا باش تبان لكم اللون ديالها بوحدو. شفتوا لا شوميز فيها صديفات من اللور. هذه ام ال. هذه بارده صيفيه. كاينه هذه حتى هي ال والام نصكم. بالنسبه لهذا، بالنسبه لهذا الشميز بيضاء، هذه كدير 30 درهم 600. وكاين عندنا بالنسبه للبيجامات، فهم تيديروا 45 درهم 900 ريال. باقيين شتات كيف ما شفتوا نقيين وصيفيين واللوينات ديالهم غزالين. قبل ما نسالي لا فيديو بقيت لي جوج بياسات. كاين هذا المايو هذا، شفتوا كيفاش داير من هنا هكا اكس من القدام. بالنسبه للمارك ديالو فهي راها معروفه، يعني مارك هانتوما شفتوا لا مارك ديالو مارك معروفه. هذه شي حاجه لي كاليتي. وثمن الداخل ديالو هانتوما شفتوا كيفاش داير. حتى هذا الماتيغ ديال الثوب اللي مصايب بها فهي داك اللي كنديروا فيه اللبسات ديال السيرف. هو باش مصايب ما كيشدش الماء وزوين كيجمع بزاف، يعني الناس اللي كيبغيو بحال هذا. الطاي ديالو فهو كتلبسوا الام كتلبسوا ال. صراحه بحال قلتي كتلبسوا الاس والام والال، حيت هو كيتجمع وكيتيرا، يعني كتلبسوا الاس والام. هانتوما مشفتش كتبان لكم الطاي شويه ولا لا، جو بونس با متتبانش مع الفلاش. المهم كتلبسوا 42 و 48. هذا كيدير 100 درهم، باقي جديد مازال ما ملبوش. باقي هذا
هاد الشوميز هادي عرفت فين هي نديها، ها هي هادي فوالا. هاد الشوميز كبيرة عريضة بزاف، هادي كتلبسها ال و الاكس ال، شويه فايتانا لا سانتور ديال السلطه، مبرده زوينه بارده صيفيه، تقدري تلبسيها الا بغيتي تلبسيها في الدار ولا كاين اللي بغى يلبسها في الخريج. انا حساب فيها هاد الموديل هذا ديال هاد تشوف من هنا من التحت مبرد، زوينه زوينه زوينه. بون كيف ما كتشوفوا فهادي كانت اخر حاجه غنختموا بها لا فيديو. كنتمنى تكون السلعه عجبتكم، واللي بغات بيجامات ولا بغات شي حاجه فما تنساش تصيفطنا في الواتساب. وثاني حاجه غادي نلوح لكم فيديو اخر ان شاء الله غدا في الصباح، غادي تكون عندنا فيه سلعه جديده، وممكن نقدروا نلوحوا اليوم في العشيه. يعني نتوما خليكم واجدين، وما تنساوش لايك وسبسكرايب ودير كومونتير للقناه، وشكرا على المتابعه.